السلام عليكم. اذا هنا رجعت لا سيري ديكزارسيس ديال لي رياكسيون اسيدو بازيك، لان بزاف كيسولوا على واحد التمرين ما لقاوش التصحيح ديالو في لاشين. هو ليكزارسيس 7 اللي كيهضر لنا على فيتامين بي 5. الوغ هذا كنت نسيت ما درتش التصحيح ديالو، الوغ رجعوا ليه. لي كومبريمي effervescents de vitamine B5 contient l'acide pantothénique، عطاونا لا فورمول ديالو، et le pantothénate de sodium تا هو عطاونا لا فورمول ديالو، et le sel de sodium de vitamine B5. Ce dernier est employé comme additif alimentaire. يعني هنا عطاونا المعلومات مناش كيتكون هاد لي كومبريمي دو فيتامين B5. 1. Écrire l'équation de dissolution de pantothénate de sodium de l'eau. Alors pantothénate de sodium عطاونا لا فورمول ديالو، اور نعاودو نكتبوها، هي NaCN2H6 NO5. alors la dissolution de l'eau شنو غادي تعطينا؟ غتعطينا دي زيون. alors كنعرفوا بان Na تعطينا Na+. لي زيون كيتفككوا لي زيون اللي كاينين في هذا الكومبوزي هذا، اللي كيعطينا Na+، هذه معروفه. alors كنزيدو اكو، يعني راه دايره بدي موليكول دو بلس. alors الا كانت هذه بلس هنا غادي تكون موان. alors سي C9H6 NO5 ونديرو هنايا موان ونزيدو بطبيعه الحال اكو، يعني كتكون دايره بدي موليكول دو. سي لا ديسوليسيون ديال هاد لي بانتوثينات دو صوديوم دو لو. 2. Identifier le couple acide-base mettant en jeu l'acide pantothénique et écrire la demi-équation acido-basique correspondante. alors هنا غادي نكتبو لو كوبل اللي فيه هاد اللي كيمثل فيه هاد لاسيد بونتوثينيك. بطبيعه الحال لاسيد يعني خصنا دابا نعرفو غير سا باز كونجوغي. alors غادي نكتبو لاسيد هو اللي كنكتبوه الاول، هو لاسيد بونتوثينيك، يعني سي C9H17 NO5. alors دابا خصنا نعرفو سا باز كونجوغي. alors الا شفنا في هاد اليوم هذا كنشوفو بان هنايا كاين شنو الفرق ما بين هذا وهذا. هنا كاين H6 وهنايا H17 وهنا كاين الموا، يعني هاد لاسيد الا فقد واحد البروتون كيعطينا هاد لا فورمول هادي، يعني هذا سي سا باز كونجوغ. alors سي C9H6 NO5 موان، بيسك هذا راه فقد واحد H+، واحد البروتون، يعني هنا غادي تكون الموا. اذا هذا هو لو كوبل اسيدو باز. وبالنسبه لا دومي ايكواسيون alors كنكتبوا هاد لاسيد او باش يتحول لسا باز كونجوغي كنديروا دو فلاش. alors سو فقد ان بروتون، وهنايا نكتبوا سا باز يعني C9H6 NO5 موان، يعني عاوتاني لا باز باش تحول لاسيد خصها تكتسب ان بروتون. 3. On fait réagir une masse de 3 g d'acide pantothénique avec 150 ml d'une solution d'hydroxyde de sodium Na plus OH- de concentration 2,5 fois 10 à la puissance moins 1 mol par litre. A. Identifier les couples acide-base mis en jeu puis écrire l'équation de la réaction envisagée. alors هنا خصنا نتعرفوا على لي دو كوبل اللي غادي يشاركوا في هاد لا رياكسيون اللي غادي توقع ما بين لاسيد بونتوثينيك وما بين لا سوليسيون ديدروكسيد دو صوديوم. او بيسك لي رياكتيف يعني غادي يتفاعل لاسيد بونتوثينيك، الوغ لو كوبل الاول غادي يكون هو هذا. الوغ سي لو كوبل اللي فيه لاسيد بونتوثينيك اي سا باز كونجوغي. الوغ غادي نعاود نكتب هاد لو كوبل. او بيسك في هاد لو كوبل غادي يشارك هاد لاسيد، الوغ مع من يعني غادي يتفاعل هاد لاسيد مع من غادي يتفاعل بطبيعه الحال غادي يتفاعل مع اون باز من واحد لو كوبل الثاني. الوغ لا باز اللي كاينه في هاد لا سوليسيون ديدروكسيد دو صوديوم هي OH-. باش نعرفوا دابا لاسيد كونجوغي خصنا نزيدو عليها H+. الوغ الا زدنا هنايا H+، لان هي كتكتسب واحد البروتون باش كتحول لاسيد. الوغ الا زدنا H+ غادي تعطينا H2. هذا هو لو كوبل الثاني اللي غادي يشارك في هاد لا رياكسيون. هاد لو كوبل غادي يشارك فيه غادي يتفاعل لاسيد مع هاد لا باز من لو كوبل الثاني. وبالنسبه ليكواسيون دو لا رياكسيون اونتر لاسيد اي لا باز باش تكتبوها وتجيكم سهله، الوغ غادي تكتبوا لا دومي ايكواسيون ديال هاد لو كوبل. الوغ هنا شكون اللي غادي يتفاعل؟ هاد لا باز نبداو بها هي الاولى، سي OH-.
الوغ او اش موا كتكتسب واحد البروتون وكتعطينا H2O. عاد نجمع ما بين هاد لي دو demi équation. Alors كنجمعو لي رياكتيف. Alors c'est C9H17NO5 plus OH moins. شنو كتعطينا؟ كتعطينا هاد لا باز NO5 moins plus H2O. B. Établir un tableau d'avancement et déterminer l'avancement maximal de la réaction. Quel est le réactif limitant? Alors d'abord, on a l'équation de la réaction. Alors, quand on a le tableau d'avancement عادي. Alors, le tableau d'avancement, on a des quantités de matière. Alors, on a des quantités de matière. يعني قبل ما نرسم هذا le tableau d'avancement, نحسبوا les quantités de matière ديال les réactifs. Alors, بالنسبة la quantité de matière ديال l'acide. Alors, l'acide, يعني c'est l'acide pentothénique. Alors la quantité de matière ديالو عطاونا la masse. حنا كنعرفوا بان la quantité de matière c'est la masse divisée par la masse molaire ديال هاد l'acide. Alors بالنسبه la masse molaire ديال l'acide يعني ديال C9H17NO5 غادي نحسبوها. هي la somme des masses molaires ديال هاد les atomes. هي 9 fois la masse molaire. بالنسبه لهاد لي ماس مولير ديال هاد لي زاتوم ماشي ضروري تكونوا حافظينهم، يعني بقوه ما كتخدموا لي زيكزارسيس راكم كتحفظوهم، ولكن في الكونترول ولا هذا راه كيعطيوكم هاد لي ماس مولير. الوغ فاش كنحسبوا كنلقاو 219 غرام بار مول. الوغ دابا يلاه حسبنا لا ماس مولير. باش نحسبوا لا كونتيتي دو ماتيير سي لا ماس ديفيزي بار لا ماس مولير. لا ماس سي 3 غرام. بالنسبه لا ماس مولير c'est 219 grammes par mol. Alors, c'est 13,7 fois 10 à la puissance moins 3 mol. Alors, la quantité de matière ديال l'acide. Alors, la quantité de matière ديال la base, ديال OH-. Alors, هنايا عطاونا بالنسبة لهاد la base عطاونا la concentration ديال la solution اللي فيها OH-, وعطاونا le volume. Alors, là, la quantité de matière ديال OH-, c'est la concentration fois le volume. Alors, la concentration, c'est 2,5 10 à la puissance moins 1. Le volume, c'est 150 fois 10 à la puissance moins 3. باش نحولوها من millilitres litres. Alors, on a la quantité de matière ديال la base égale 16,4 fois 10 à la puissance moins 3 mol. Non, pardon, c'est 37. Alors, c'est 37,5 fois 10 à la puissance moins 3 mol. Alors, هادي راه غلطة. دي la quantité de matière ديال la base. Alors, علاش كتبتها بهاد الطريقة هادي؟ غير باش نقارنها مع هاد la quantité de matière ديال l'acide. لو هنا كنجيو نعوضو في هاد لو طابلو دافونسمون، نعوضو بهاد لي كونتيتي د ماتيير، اما نعوضو بلي فالور ولا نديرو غير الرمز ديالهم، بيسك دابا راه حنا عارفين شحال لا كونتيتي د ماتيير ديال هاد لاسيد وديال لا باز. او هنا غادي نكتبو لا كونتيتي د ماتيير سي ان ا، هنايا سي ان بي. راه في الاول هاد لو برودوي زيرو يعني مازال ما تكون، بما ان عندنا اون سوليوشن الوغ كان بالنسبه ل H2O كنكتبو في لو طابلو اون اكسي، يعني راه كاين بواحد الكميه اللي هي كبيره. بالنسبه لي طا انترميديير غادي تنقص واحد لا كونتيتي د ماتيير من هادي سي اكس، هنا غادي تنقص واحد لا كونتيتي د ماتيير بيسك هنا هاد لي كوفيسيون ستوكيومتريك 1، يعني هادشي راه غادي يكون بسيط. هنا موان اكس، وهنا غادي تظهر واحد لا كونتيتي د ماتيير ديال هاد لو برودوي سي اكس. بالنسبه لافونسمون ماكسيمال اكس ماكس غادي نعوضو هاد اكس باكس ماكس، يعني في ليطا فينال. هنايا سي اكس ماكس ان بي موان اكس ماكس، وهنا غادي تظهر واحد لا كونتيتي د ماتيير ماكسيمال سي اكس ماكس. من بعد طلبوا منا اننا نحددوا لافونسمون ماكسيمال و لو رياكتيف ليميتون. لو فاش كتكون عندكم واحد ليكواسيون اللي فيها لي كوفيسيون ستوكيومتريك هنا كيكون بسيط اننا نحددوا نعرفوا شكون هو لو رياكتيف ليميتون و لافونسمون ماكسيمال. كنقارنوا غير هاد لي كونتيتي د ماتيير، لان الا كنتو فاهمين مزيان فاش كيكون هنايا دي كوفيسيون
ستوكيومتريك يعني 1 وهنايا 1 يعني كيكون عندهم ميم كوفيسيون ستوكيومتريك اون جينيرال. يعني الا خديت واحد لا كونتيتي دو ماتيير ديال هاد لو رياكتيف مع نفس لا كونتيتي دو ماتيير ديال هاد لو رياكتيف هذا في ليطا فينال غادي يتسالاو بجوج، يعني ما غادي يبقى حتى واحد فيهم. مي الا خديت واحد لا كونتيتي دو ماتيير ديال هاد لو رياكتيف صغيره من هذا، راه هذا هو اللي غادي يتسالى الاول، بالتالي هو اللي غادي يكون لو رياكتيف ليميتون. والعكس الا خديت واحد لا كونتيتي دو ماتيير ديال هذا صغيره من هاد لو رياكتيف هذا، راه هذا هو اللي غادي يتسالى الاول، يعني هو اللي غادي يكون لو رياكتيف ليميتون. يعني هنايا شنو كندير بلا ما ندوز من داك المراحل ديال نحطو دو زيبوتيز ونقارنو، هذا غادي نقارنو غير ما بين ان ا و ان بي. الوغ لقينا بان ان ا هذه هي لا فالور ديالها سي 13.7 fois 10 à la puissance moins 3 mol. ان بي سي 37.5 fois 10 à la puissance moins 3 mol. الوغ ان ا راها صغر من ان بي، وبالتالي اكس ماكس هي لا فالور صغيره هي 13.7 fois 10 à la puissance moins 3 mol. يعني لو رياكتيف ليميتون شكون هو؟ الوغ لو رياكتيف ليميتون يعني هو اللي لا كونتيتي دو ماتيير ديالو خديناها صغيره، يعني سي لاسيد بونتوتينيك. صافي، يعني بلا ما ندوزو من المراحل الاخرى تقدروا ديروا داك لي زيبوتيز، راه غادي ترجعوا لهاد لا غولاسيون نيت. يعني فاش كدير هادي تيغال زيرو كتحسب اكس ماكس، يعني اكس ماكس اما غادي يكون هو ان ا ولا ان بي، كتشوف لا فالور اللي هي صغيره. الوغ لا فالور اللي هي صغيره هي ان ا، يعني راه كنقارنوا غير لو كونتيتي دو ماتيير اللي خديناه في الاول، بيسك هذا لا كونتيتي دو ماتيير ديالو خديناها صغر من او اش مو، الوغ هو لو رياكتيف ليميتو، يعني هو اللي غادي يتسالى الاول وغادي يحبس لا رياكسيون. اذا هادشي اللي طلبوا منا في هاد ليكزارسيس، يعني ما طلبوش منا دي كونسونطراسيون ولا شي حاجه اللي صعيبه، غير لو طابلو دافونسمون. يعني في الاول كيبان صعيب غير لان هاد لي فورمول طوالين، اما هو راه بسيط. يعني غير كنحددوا لو كوبل اللي كيشارك في لا رياكسيون، كنعرفوا نكتبوا لي دو دومي ايكواسيون، نحددوا ليكواسيون فينال، كنعرفوا نرسموا لو طابلو ونجبدوا منه المعلومات اللي بغينا.